يا مرحبا بكم في vlog جديد. ما عليكم من شعري، مش راضي يزبط. يعني خلقة حلوة بكل حالاتها، مش مشكلة. احنا اليوم في عنا vlog جديد وحاجات جديدة، الله اعلم يعني شكله في اجواء حلوة. معزومين على مشاوي، معزومين على مشاوي عند اهلها لخوخ. عزمونا اليوم، قالوا لنا تعالوا احنا نعزمكم على مشاوي. والمكان كثير، الحديقة بتجنن كثير ورائعة، وانا شايف انه هي كثير حلوة، تحتاج منكم انتم ايش يعني تزوروها لو كنتم باسطنبول او كنتم بتركيا بشكل عام. تقدروا تشووا هون، تقدروا تأرجلوا، تقدر. على فكرة في شغله مهمة لازم تعرفوها، ممنوع الشوي في تركيا في البيوت، فعلشان هيك الناس بتيجي على الحدائق علشان تشوي، وهي من ضمن الحدائق اللي بيجوا عليها الناس. فخلونا نشوفكم شو في اشياء جديدة حلوة هنا مميزة. كالعادة لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. يلا. خوخة، شو رايك؟ عن جد المكان يا صلاح بجنن، انت شايف كيف ما احلاه؟ بتعرف هذا لو انه عند بيتنا كل يوم نقعد فيه. والله بس بصراحة لو هذا عند البيت عن جد أنا شخصيا 24 ساعة رح أقعد فيه. برج شمالجا صح؟ شمالجا. أيوه. هذا يا جماعة بتطلعوا فوق في مطعم بالأخير فوق، بتشوف كل اسطنبول منه، يعني هذا أعلى برج باسطنبول. لا الناس كلها خلي بالك يعني عارفة قاعدة مستقرة. ايش الحلو انه كل واحد جايب معه طبخ. بس الاغلب بيشوي هون، خلي بالك يعني اكيد مش حابب حد يجيب بامية معه هون، ولا ملوخية حتى. عليهم احنا بندور عليهم قاعدين. شوفوا الحديقة جمالها بالخضار اللي فيها، يعني في تحت طبعا لحد بده يلعب رياضة. بصراحة الحديقة رائعة جدا جدا، تفتح نفسك للحياة. هم هذول. فهي لقيناهم. السلام عليكم. السلام عليكم. أكل روح. السلام عليكم، سامحونا على التأخير. هون في جنبك مباشرة مسجد، حديقة، ناس بتلعب، ناس جالسة هناك، ناس بتشوي، وإحنا هنا كنا قاعدين. طبعا المايك هون كان عطلان، وكنت بحكي كلام مهم انه الحديقة كتير حلوة واطلالتها بتجنن والهواء اللي فيها بيرد الروح. كتير بنصحكم تيجوا عليها لو موجودين بتركيا. هذه مرجيحة، يعني ممكن تيجي انت مرجيحة معك تعلقها هيك بالاطراف على الشجرة وتمدد هنا وتقعد لبكرة. باين عليه يجنن. هذا شغل ابو ميلاد صح؟ سلم ايديك، غلبناك معانا، معليش سامحنا تاخرنا عليك كمان. انا هاي انا انا احنا ضيوف، احنا ضيوف مش ضيوف. صح انتوا يا عمي اهل البيت. طبعا يا جماعة الخير الحديقة بتجنن كتير، فيها كتير أشياء حلوة، أشجار بطريقة يعني مبهرة وحاجة بتسر النفس بصراحة، تسعد القلب. الخضر فيها رائع، مناسبة للعائلات بشكل كتير كبير. تقدر تيجي هون انت وعائلتك، تشوي، تأرجل، تسهر، تلعب، تقعد مع اصحابك حبايبك. الاشي كتير كتير بيجنن وكتير رائع وكتير هادي وكتير لطيف واجواءه حلوة. يا صلاح المكان كتير حلو، كتير كتير. المرة الجاية إن شاء الله يا جماعة رح نطلع مع بعض على هذا البرج، نورجيكم إطلالة من فوق. طيب شو رأيك نكفي الفيديو هلأ قبل ما الدنيا تليل؟ ماشي. الشوكة. طيب تعال بلوز هيك شوف، هيك هيك أحلى. استنى شوي، تعالي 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 تعالي، ايوه هيك. يا جماعة بهيك بيكون خلص الفيديو تبعنا. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا like وتعدلوا تعليق وتشيروا الفيديو عشان المرة الجاية رح نصور لكم فيديو كثير حلو كمان. كل الحب لكم جميعا ويسعد اوقاتكم، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا، وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. Bye bye.